بونجور. النهاردة هنبتدي الترم التاني في بيانفينيو 3 منهج تالتة إعدادي. أول unité عندنا في تالتة إعدادي الترم التاني unité 4 أو سبيكتاكل. أو سبيكتاكل دي اللي هي العرض أو العرض الفني. طيب هناخد إيه في الunité دي؟ هناخد الفوكابيلير بتاع اللي بيحوم حوالين موضوع العرض الفني، وهناخد كجرامير لا نيجاسيون، هناخد فيه نو جامي ونو ريان. طيب وهنستخدم كمان الفيرب بتاع فيرب ايمي وفيرب ديتستي، وعندنا كمان هنستخدم سون. نبتدي أول حاجة في اللسان بتاعنا النهاردة. هناخد دلوقتي النوع ماسكولين اللي هي الكلمات المذكر. أول حاجة عندنا ان سبيكتاكل يعني عرض فني. بعد كده عندي ان كونسير يعني حفل موسيقي. عندنا ان كونسير حفل موسيقي. بعد كده عندي ان سومي اللي هي قمة، ان سومي. بعد كده عندي ان سامبل، ان سامبل يعني رمز. بعد كده عندي ان تيموان يعني شاهد، ان تيموان. بعد كده عندي ان افي، ان افي رأي. ان بروجرام يعني برنامج. ان دوسيي ملف. ان اكت يعني مشهد. ان رول دور. ان ايتاج لامور اللي هو الحب. بعد كده عندي النون فيمينا اللي هي الأسماء المؤنثة. عندي أول حاجة une colonne اللي هو عمود، une colonne. بعد كده عندي une réservation اللي هو حجز، une réservation. بعد كده عندي une opinion اللي هو رأي، une opinion. بعد كده عندي une troupe اللي هي فرقة، une troupe فرقة. une activité اللي هو نشاط، une activité. بعد كده عندي une soirée اللي هي سهرة، une soirée. بعد كده عندي une pièce de théâtre، une pièce de théâtre مسرحية. un entracte فترة توقف أو استراحة. une démolition، une démolition يعني هدم أو تدمير. la liberté الحرية. la hauteur الارتفاع. l'architecture فن المعمار، l'architecture فن المعمار. une prison، une prison سجن. بعد كده ندخل على الفيرب الأفعال اللي معانا في الإنيتير. inaugurer يفتتح، inaugurer يفتتح. construire يبني أو يشيد، construire. ranger، ranger يرتب. se renseigner يستعلم، se renseigner يستعلم. organiser، organiser ينظم. garder، garder يحرس، garder يحرس. s'élever à يصل الارتفاع إلى، s'élever à يصل الارتفاع إلى. envoyer يرسل، envoyer يرسل. démolir يعني يهدم أو يخرب، démolir يهدم أو يخرب. comprendre يشمل، comprendre يشمل. supporter يتحمل. rester يمكث أو يبقى. بعد كده عندنا
الادجكتيف والادفيرب والبريبوزيسيون والاكسبريسيون. fameux fameuse fameux اللي هي الكلمة الماسكولين يعني مشهور، fameuse الفيمينين بتاعتها مشهورة. au-dessus أعلى au-dessus أعلى. super رائع super رائع. ناخد بالنا من الكلمات اللي عليها أصفر دي لأن دي هنحتاجها في اللسان بتاع النيجاسيون. عندي souvent غالبا souvent غالبا. toujours دائما toujours. jamais أبدا jamais أبدا. gentiment بلطف gentiment بلطف. à côté de بجانب à côté de بجانب. fatigant fatigant يعني متعب والأو دي لو هتبقى كلمة féminin. culturel culturel ثقافي والال لو انا هحولها لفيمينا. nouveau nouvelle يعني جديد. الفرق بين nouveau ونوفيل الاتنين ماسكولين بس كلمة nouveau بتيجي قدام كل الكلمات الماسكولين، لكن كلمة nouvelle لو الكلمة اللي وراها أولها فويال، واحنا طبعا عارفين حروف الفويال اللي هما الأ والأو والإي والأو والأو. عندي بعد كده parfois اللي هي أحيانا. rien لا شيء. être d'accord موافق être d'accord موافق. pas du tout إطلاقا pas du tout إطلاقا. en plein air en plein air في الهواء الطلق. faire des achats يتسوق. quelque chose شيئا ما. بكده احنا خلصنا الجزء الثاني. بعد كده هندخل على اللسان بتاع الجرامير لا نيجاسيون. عندنا في النيجاسيون دلوقتي ne rien اللي هي لا شيء و ne jamais اللي هي ابدا. طيب هنبتدي بne rien. طيب انا احط ne rien امتى؟ يعني ايه اللي يخليني احط ne rien؟ لما الاقي في الكيستيون اللي قدامي quelque chose أو que qu'est-ce que quoi. طب امتى احط ne jamais؟ لما الاقي souvent toujours أو quand. يبقى ارجع تاني لازم احفظ دولت كويس قوي. امتى ne rien؟ لما الاقي quelque chose الاقي que الاقي qu'est-ce que الاقي quoi. طب امتى احط ne jamais؟ لما الاقي souvent toujours quand. طيب لازم ابقى عارف ان الكيستيون والريبونس لازم يختلفوا. يعني لما اجي اسالك اقول لك انت هترد تقول لي انا. لما كيستيون يكون بتو يبقى الريبونس او الاجابه بجو. لما السؤال يكون فيه طون تبقى الاجابه فيها مون. لما يكون السؤال فيه تا يبقى الاجابه فيها ما. لما يكون الكيستيون فيه تي يبقى الاجابه فيها مي. طيب انا عندي النيجاسيون دوت ممكن يكون في كذا طون. ممكن يكون الطون بتاعه بريزون ودي ما فيهاش مشكله. ممكن يكون في باسي كومبوزي في الماضي وممكن يكون في الفيتور اللي هو المستقبل. طيب احنا كلنا عارفين ان الباسي كومبوزي دوت بيبقى فيرب افوار او اتر وبعديه بارتيسيب باسي. طيب هنعمله ازاي بقى في الباسي كومبوزي في النو با او في النيجاسيون؟ هحط النو وبعديها فيرب افوار او اتر حسب ما جايلي وبعديها جامي او ريان طبعا حسب برضو الكلمات اللي فوق. عندي كالك شوز عندي كان عندي سوفون حسب عندي ايه هختار جامي او ريان. وبعد جامي او ريان احط بارتيسيب باسي. طيب في الفيتور بنعمل ايه؟ احنا عارفين ان الفيتور بيبقى فيرب عليه زائد الفيرب بتاعنا في الانفينيتيف. يعني ايه انفينيتيف؟ اللي هو المصدر. طيب هنعمل نو زائد فيرب عليه زائد جامي او ريان زائد الفيرب في الانفينيتيف. طبعا هناخد عليهم اكزامبل عشان نفهم الكلام دوت. هنبتدي الاكزامبل مع نو ريان. اول واحده tu
fait quelque chose. طبعا احنا عارفين ان فين الفيرب فيرب faire اللي هي fait. طيب احنا عارفين ان لما يبقى عندنا كيستيون مع quelque chose لازم نرد بنون في النيجاسيون. يبقى انا اول حاجه هقول نون، هنزل التو دي je non je ne fais، هنبدل quelque chose دي بايه؟ rien. يبقى احنا هنشطب quelque chose وننزلها rien. طيب تاني فراز دي عندي في passé composé. tu as fait quelque chose، احنا متفقين هننزل non بدل التو je ان apostrophe a. طيب هنا ليه ان apostrophe؟ عشان الفيرب اوله voyelle. rien fait، خدنا بالنا ان احنا اخدنا اهو فيرب avoir وبعدين rien وبعدين كملنا بارتيب باسي بتاع الباسي كومبوزي. طيب تالت exemple tu vas faire quelque chose. va faire دي فيرب aller زي دي فيرب في الانفينيتيف ده quel temps ده انهي temps ده الفيتور. هنقول non je ne vais rien faire. برضو حطينا فيرب aller بين النو والريان وكتبنا الانفينيتيف في الاخر بعد rien. طيب أنا لو عندي que manges-tu، عندي هنا que manges-tu و qu'est-ce que tu manges و tu manges quoi. يبقى أنا عندي que و qu'est-ce و quoi التلاتة وصلوني لنفس النتيجة. الريبونس بتاعتها هتبقى je ne mange rien. طب أخدنا بالنا من حاجة، لما كانت quelque chose كنا بنقول non في الأول، لكن que و qu'est-ce que و quoi مش بنحط نون في الأول، احنا بس غيرنا التو دي بجو وغيرنا الفيرب طبعا بدل ما كان مع التو مع الجو وحطينا الفيرب بين النو والريان. طيب احنا نقدر نستخدم ريان من غير ما نلاقي كلمة كالكو شوز، ده في السؤال عشان ننفي الحاجة اللي بتتعلق بأشياء. يعني لما يكون السؤال عن شيء ممكن نقول ريان من غير ما يكون عندي كالكو شوز. ازاي؟ tu trouves tes affaires، هتبقى ريبونس non je ne trouve rien، ما لقيتش حاجة. non je ne trouve rien. بعد كده نبتدي ne jamais. عندي أول question tu vas toujours à l'opéra. عندي toujours دي بتدل إن إحنا هنجاوب بجامي. طيب هتبقى non je ne vais jamais à l'opéra. Ça va. Tu prends souvent le métro. Non je ne prends jamais le métro، لأن souvent دي كمان بتخلينا نجاوب بجامي. عندنا quand دي كانت زي que و qu'est-ce que و quoi، دي ما بنردش عليها بنو. quand tu vas à l'opéra، je ne vais jamais à l'opéra. طيب برضو جامي زي غيان نقدر نستخدمها من غير ما نلاقي كلمة toujours، دي معناها النفي التام، يعني الحاجة دي ما حصلتش نهائي. tu sors le soir، انت بتخرج بالليل. non je ne sors jamais le soir، ما بخرجش ابدا بالليل. بعد كده عندي لسان تاني اسمه sans. sans يعني بدون. sans دي بيجي وراها الفيرب في الانفينيتيف. طيب عندي ma sœur va à l'école، اختي بتروح المدرسة. elle ne prend pas ses sandwichs، ما اخدتش السندوتشات بتاعتها. لو اخدنا بالنا elle هي ne prend pas، دي نيجاسيون ne prend pas. طيب sans دي المفروض بتعمل ايه؟ sans دي بتشطب على السوجي التاني اللي هي elle، وبتشطب على النيجاسيون اللي هو ne pas، وبتحل محلهم وبتربط الجملتين ببعض. يعني ايه؟ يعني بنشيل كل دول ونعمل الجملتين مع بعض. طب ناخد اكزامبل اهي ma sœur va à l'école elle ne prend pas ses sandwichs. نحلها ازاي او نحولها ازاي؟ تبقى ma sœur va à l'école
sans prendre ses sandwichs. خدنا بالنا ان احنا شلنا كل اللي بالاحمر ده وحولنا الفيرب اللي كان محلول في البريزون للانفينيتيف للمصدر بتاعه، فبقت الجملة الأولانية اهي ما سور فا à l'école، شلنا النقطة، شلنا ال، شلنا النو با وحطينا بدلهم سون، وحولنا الفيرب دوت لفيرب براندر، رجعناه للأصل بتاعه وكملنا الفراز بتاعتي عادي سي ساندويتش. طيب ناخد اكزامبل كمان. Nous avons visité Paris. Nous n'avons pas vu la tour Eiffel. ناخد بالنا ان الفراز دي في باسي كومبوزي، فلازم ندور كويس قوي على الفيرب الاصلي في الجملة التانية. فين هو اللي بالاخضر ده اللي هو vu. طب vu ده اصله فيرب ايه؟ فيرب voir. يبقى انا هكتب الفراز الاولانية زي ما هي nous avons visité Paris واشيل اللي بالاحمر ده كله اللي هو nous n'avons pas. طب احنا اخدنا بالنا ان avant دي فيرب وشلناه اي فيرب مساعد موجود في الفراز بنشيله، اي فيرب زيادة في الفراز كان باسي كومبوزي او كان فيتور، اي فيرب مساعد مش هو الفيرب الاساسي بتاع الجملة بنشيله مع الدوزيام سوجي، السوجي التاني والنو والبا، وبنحط الفيرب الاساسي اللي هو فيو اللي هو اصله فيرب فوار ونحط قبليه sans. هتبقى ازاي؟ Nous avons visité Paris sans voir la tour Eiffel. هناخد دلوقتي اخر جزء عندنا في الانيتي بتاعتنا exprimer des sentiments. اول جزء هناخده دولت الحاجة اللي انا بحبها او عجباني. عندي اول حاجة j'aime انا بحب j'aime le français. j'aime le français. هيبقى الاكزامبل بتاع j'aime le français بحب الفرنسي. j'aime beaucoup بحب كثيرا. j'aime beaucoup la France بحب كثيرا فرنسا. je trouve superbe. je trouve point super. هنا مطرح البوين دي هحط اسم شخص او شيء. je trouve la couleur super انا لقيت اللون المفضل. quel joli. joli يعني جميل. quel joli pantalon. بعد كده هندخل على الحاجات اللي انا مش بحبها او بكرهها او مش بتعجبني. je n'aime pas انا ما بحبش je n'aime pas les sciences اللي هو الساينس. je n'aime pas les sciences. je n'aime beaucoup les sciences ما بحبش كثيرا الساينس. je déteste أنا بكره je déteste la géographie. je ne peux pas supporter أنا لا أحتمل je ne peux pas supporter ce match. بكده احنا خلصنا unité 4 اللي هي au spectacle. أشوفكم الunité الجاية إن شاء الله، ولو في أي سؤال أو أي استفسار ممكن تبعتولي على الميل بتاعي yunisaya123@gmail.com، وممكن في التعليقات لو عندكم أي سؤال أو أي استفسار. au revoir.